اي حقيقي اللي يتريق على وزير صحة دولته يجيله يطلع له يقعد له وزير صحته وزير صحة دولته وزير صحة دولته بصورة ساخرة نزلت لوزير صحة ألمانيا. وزير الصحة كان راكب الأسانسير كان رايح زيارة يعني المستشفى، فركب الأسانسير ومعاه بعض الدكاترة والممرضين، وطبعا مفيش تباعد. كان المنظر يعني مضحك قوي. ونزلت الصورة ليه والكل طبعا قلش عليها، فما تقلشوش على وزراء صحة حد يعني صحة صف الدنيا يا رجال. يا رب يا رب استرها معايا يا رب، انا واحد مش فاكر اي حاجه خالص. اللي يقلش برضو على الناس وتصرفاتهم علشان يوقوا نفسهم من الكورونا. انا قلشت على ناس كتير سواء هنا في المانيا او في مصر او في اي مكان. قلشت كتير على الصور شفتها على ناس يعني، فاتفاجئت في بيتي انا بيحصل اكتر من كده يعني، اكتر من اللي انا قلشت عليهم. شفت حاجات كتير في ولادي يعني عاملين ماسكات غريبة، اللي لابس شنطة في دماغه واللي لابس عامل قصص شراب شافها على اليوتيوب او حاجة زي كده يعني، او شافها في اي تطبيق. قصص الشراب وعامله ماسك يعني. يا جماعة ما تقلشوش على حد، لان كلنا افتكاسات، كلنا عيوب، فبلاش نقلش على الناس بس. العيال اتجننوا والله العظيم. يا خلاص ما خصتش. ما خصتش. ما خصتش. كورونا. Ja, mach weiter, mach nochmal. Wir gehen Corona. Bitte, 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 bitte. Ja. Bitte, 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 bitte. Bitte, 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 bitte. Und warum machst du das? Und wie spielst du jetzt? Wie kannst du spielen? Setz ihn auf den Fall. Und wie kannst du jetzt spielen? Ich helfe dir falsch. Ja, so deinen Fuß. Jetzt? Jetzt los. Und kannst du sehen jetzt oder nicht?
يوسف كان السوزان يات؟ بسبب الجرائم اللي بتحصل، في جرائم كتير حصلت يعني. في أب حرق ولاده ومراته وحرق نفسه في الآخر يعني. في أب تاني قتل مراته بالسكين، ولما هربت منه رماها لا مش في البانيو، رماها في حمام سباحة تقريبا. وماتت غريقة، وكان ماسك المسدس على جاره بحيث ان جاره ما ينقذهاش يعني. جرائم تانية كتير حصلت هنا يعني، بسبب العنف الأسري، بسبب طبعا كلهم في بيت واحد ومفيش فكده يعني. ففتحوا طبعا المطاعم، فالمطاعم عملت افتكاسات غريبة يعني. حاجات حلوة يعني، بتشجع الناس ان هي تروح وهي حاسة انه في امان وكده. كمان فتحوا الحضانات والمدارس يعني. مدرسة ابني جت النهاردة قالت لي انه ممكن يروح من بكرة المدرسة يعني. ف... بالنسبة للسينما والدور الأوبرا، طبعا الحاجة دي لسه ما فتحتش. ففي حاجات غريبة حصلت يعني. اللي هم اللي بيشتغلوا في السينما أو في دور الأوبرا اختاروا عمارات كبيرة، وراحوا عملوا زي السينما كده، والناس بتتفرج من الشبابيك عادي أو من البلكونات. كمان وزعوا فيشار على أهل العمارات وحاجات زي كده يعني. منهم بيتسلوا ومنهم بيشتغلوا. طبعا في ناس دفعت لهم، اديتهم فلوس يعني كده كتحفيز ليهم. راحوا برضو لدور الرعاية اللي هي لكبار السن يعني. وعزفوا اوركسترا طبعا. اللي هم الناس العواجيز كانوا مبسوطين جدا. وكان يعني حركة كويسة يعني، بحيث ان هو يخلوا الناس ما تزهقش وما تملش من قعدة البيت. فده كان شعور كويس يعني.